You don't mean exactly peace talks, you mean capitulation, surrendering. Why not just talk? Talk to whom? Talk to the Israeli leaders. That's kind of conversation between the sword and the neck, you mean? Well, if there were no swords and no guns in the room, you could still talk. No, I had never seen any talk between a colonialist case and a national liberation movement. But despite this, why not talk? Talk about what? Talk about the possibility of not fighting. Not fighting for what? Not fighting at all, no matter what for. Yeah, people usually fight for something and they stop fighting for something. So you can't tell me even why should we speak about what? Well, stop fighting. For what? Or talk about stop fighting why? Talk to stop fighting, to stop the death and the misery, the destruction, the pain. The misery and the destruction and the pain and the death of whom? Of Palestinians, of Israelis, of Arabs. Of the Palestinian people who are uprooted, thrown in the camps, living in starvation, killed for 20 years, and forbidden to use even the name Palestinians. They're better that way than dead, though. Maybe to you, but to us, it's not. To us, to liberate our country, to have dignity, to have respect, to have our mere human rights, is something as essential as life itself. أنا اللي فتحت الردي وليش الردي عوردي بالصدفة كلنا وردي وين توصل وردي قلبي توصل مين وردي نزعت السهرة والحكي من قلبك من قلبي وردي بتوصل من هون أنا بفرقها من هون. امبارح ابوي راح على قرية في الشمال. برطعة اسمها برطعة. هذه اصلا كانت مع الضفة جوا الخط الاخضر. هي عند جنين هاي اظن. بالضبط جوا الخط الاخضر. في مساحات خضار قبلها، يعني هي جاي بعد جنين مثلا في بعرفش 10 كيلومتر مساحات فاضية، وبعدين هاي القرية بتيجي. وشو سوت اسرائيل؟ بدل ما تضم كل هاي المساحات الفاضية مع برطعة للضفة، ضمتها كلها لاسرائيل. وهدول الناس اللي في القرية معهم هويات فلسطينية ومعهم تصريح، وبعدين في اسرائيل زيها. هاي الولاد الصغار. اخذ شمال يمين شمال. هذه احنا بنحكي عنها، هي صح؟ هي اللي هو احنا هون مثلا. لا احنا فينا شمال او يمين، فيش غيرهم، فيش دغري. فينا شمال او يمين. هي فيش دغري، معناته احنا هون في دغري هون. هذا شو؟ هون وين؟ هو لا هو مرقناه. هذا شو؟ المشكلة انت بتحكي انا بدي شغل، بدي يكون الحكم ديكتاتوري، واصلا هو كان ديكتاتوري. ايش؟ وشفنا الدكتاتورية كثير. يعني انت بتقول انا بدي الحكم ديكتاتوري في الدول العربية لانه هدول الناس اغبياء طبول بفهموش الا تقول له هيك امشي وانت امشي هيك. ما كانت هاي موجودة.
طيب. ولحاليا لهلا موجوده. فهمت؟ يعني انت ما غيرتش، هي موجوده اصلا ومش ناجحه. مش ناجحه؟ مش طبعا مش ناجحه. ماسكه حدود الدول. يعني احنا تمام وضعنا. يعني تفكك الدوله 10 دول؟ يعني احنا تمام وضعنا. احنا وضعنا تمام هلا. مين احنا؟ العرب. احنا وضعنا لا مش تمام، في عندنا حروب داخليه. ليش؟ لانه في ايدي خارجيه بتلعب. عشان في دكتاتوريه. لا عشان في ايدي خارجيه. انت ما لا، لانه في عندك يا اكرم انت الغرب عنده يا بتكون ديمقراطيه انت ضدي، وانا طبعا مش حكون ديمقراطي، انا بفوش عن ديمقراطيه، فانا ايش اسوي اذا بكون ضدك؟ يعني تهجم علي اهجم عادي. في عندك حرب امريكيه معروفه اصلا انه جيب الديمقراطيات للعالم. انا معك في نقطه واحده انه احنا ليش؟ انا معك في نقطه واحده انا معك في نقطه واحده انه انت ما بدك حتى ان شاء الله شو ما كان الحكم، ما بدك اي حدا يحكمك من الخارج. هلا موضوع المؤامره انا ما بآمن فيه. ليش؟ لانه بفهم انه في كل واحد زي ما انت بتفكر. هلا انت عربي صح؟ طبل صح ولا حالي؟ انت ما بقدر اقيم حالي، انا ما بقدر. انت عربي، ما انت حكيت عرفت عن الهويه العربيه. انت عربي، انت طبل ما بقدر احكي غبي. حالي. بعرفش كيف الاخر بشوفني. عقلك صحراوي. بعرفش كيف الاخر بشوفني. انت بتشوفش حالك. كانوا يتعمدوا يجيبوا كرتونة كلامنتينا، عادي المجندة بس تاكل وتزيد في الزبالة، ما تاكل تكشر الريحة يعني اللي بكون المادة اللي بتطلع من الكلامنتينا مؤذية كثير للأسير. لما بكون مضرب بصير معدته تفرز إفرازات، بحس حاله بده يستفرغ، ولما بده يروح الحمام يستفرغ بس تعب على الفاضي. شو يعني واحد مضرب عن طعام يقعد ياكله قدامه؟ كميات الاكل الموجوده، القهوه، احنا العرب بنحب القهوه، والفلسطيني اكيد القهوه مرافقته، يحطوا قهوه جنبهم، يسالوه بدكم قهوه كل الوقت انه حتى يكسروه. لا اذا مرض جوا السجن راح يضل يفكر في حريته ولا يفكر بصحته؟ هذا السؤال. هلا بيختلف شيء، بس بتيجي تحكي انه هلا في عندك ناس بيختلف بس في مثلا عندك مثلا اللي بيسوي اضراب الطعام، وبرضه هذا بيجي بإذى الصحه، بس هذا برضه بإرادتهم هم قرروا يعملوا شيء زي هيك. بإرادتهم هم قدروا يسووا شيء هيك. يعني عم بيستغلوا هم عن صحتهم عشان حريتهم. بس هي ما سووها عن غير درايه، برضه سووها عن درايه، لانه هناك في القانون الدولي شيء بيحميهم، وعلى تجربه شافوا انه بنضرب بناخذ ايش بدنا، لانه احنا بنضغط اللي قبالنا، وما بضرب عشان حريته، هو مش راح يطلع. اللي بضرب على الطعام هو مش بضرب عشان يطلعوني من السجن، بضرب عشان احكموا علي، اعطوني سنه سنتين 3 10 اعرف شو وضعي، اداري انا محبوس، بضرب على الطعام، وضعي رديء بالسجن، فيش عندي مثلا خدمات منيحه بالسجن، فيش عندي اكل في السجن، بضرب على الطعام. احنا لازم نخوض صراعنا معهم، بعدين نبني نظامنا الداخلي. انا ما بقولكش هون بس في البلد، هون في كل المجتمع العربي، يعني كل العالم العربي على يكون يعني في فوق ما صراع. انت منقسم بدك تنقسم كمان. ايش؟ انا انت بقولك تنقسم، بالعكس تريحك من انت كفلسطيني تنقسم ايش؟ انت كفلسطيني لا يا حبيبي، انت بتحكي عن 60% من الشعب. انت لما بتخش مع اصطدام مع 60% من الشعب، يعني صار في عندك نصين، صار في عندك جنوب السودان وشمال السودان وصار في عندك كوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه. هيك صار في عندك انقسام فوق ما انت منقسم. انت عليك تنهيهم على الاخر. هلا وعندنا صار في عندك غزه، الضفه الغربيه المثقفين اللي زيك والجاهلين اللي بتحكي عنهم تحت. انت عليك تنهيهم على الاخر. 60% بدك تنهي؟ طب ليش الكوريا الشماليه ما نهتش على كوريا الجنوبيه؟ لانه امريكا دعمتها، وبرضه كأمريكا بدها تدعمك أو تدعم الطرف الثاني. طيب وراح يصير في انقسام وتنقسم كمان مرة. طيب بس حلك غجري. لا حلي مش غجري، حلك غجري وفيش في تفكير. طيب بس التفكير في تنمية المجتمع. في قرود انت يا ثاني طبعبس بكفة طبعبس تحرقنا هلا. في قرود شغالين على انهم يطوروا في المجتمع ويدرسوا كيف هم بيقدروا يطوروا في المجتمع من ناحية إيجابية مش من ناحية سلبية زي ما بتحكي. أنت عقلك من هذه الناحية غجري.
يعني مشكلة اليسار الإسرائيلي هي مش مشكلة والله إنسان وحرية وعدالة وكل هاي الأمور. مشكلة اليسار الإسرائيلي بتتمحور بفكرة إنه عشان ما أوصلش مرحلة أبيد وأباد أنا لازم ألاقي هاي الموازنة لكيف أتعامل مع الأصلانيين مثلا، وكيف أحافظ على امتيازاتي كيهودي. إنه هن بيأمنوا في عندك هاي المعادلة، إنه أوكي أنا راح أحافظ على امتيازاتي كيهودي في إسرائيل، من ناحية ثانية بديش أوصل مع الأصلاني لمرحلة إنه يضطر يفكر هيك. وممكن يعني الإشي يعني ممكن، تمام. الاستعمار نفسه إنه الاستعمار آخرته أنت هاي عن جد مش مزبوطة. يا عم اعتبرني غجر، اعتبرني ايش بدك، بس ما هذه هي الحل الوحيد. بذكر اذا بتحكي انت هيك يعني بتعطي انت عمالك شرعيه لاسرائيل باللي عملته بالضبط مثلا بانه قضت على الشعب الفلسطيني. هاي احنا بالنسبه لنا زي ما احنا بنطلع على هدول، زي ما احنا بنطلع على جماعه الاكس ال، زي ما احنا بنطلع على جماعه الاكس ال، هم بيطلعوا علينا نفس الفكره اللي احنا انا وياك. مش جماعه الاكس ال، هذول جايين من برا، مش جماعه الاكس ال، لا بس هيهم بيحكموا عليك وبقول لك جايين من برا، وبقول لك بنخش معهم بتصادم وبنلغيهم. في اغلبيه من الشعب هيك جايين من برا، هذول في اغلبيه من الشعب الاسرائيلي حامل الجنسيه الاسرائيليه. طيب بفكر انه نفس التفكير اللي بتفكر فيه. هدول الناس ما بينفعش ناخذ ونعطي معهم، فيش سلام معهم. نخش في صدام هدول نخش بصدام معهم والغي سكر عليهم. تخش في صدام انت مع المشكله انت بتعملش بحقك. انا بامن انه يقول لي حق، وبامن انه احنا مش في هذا الزمن، في زمن الغجريه، من زمن الغجريه اللي هو هدول الناس بدناش اياهم نذبحهم. بامن انه ما انت بتقول لي العقل بتطورش العقل بالورد، ما بتطور. لا العقل بتطور بالورد. في الدم بتطور. العقل بتطور بالورد طبعا بتطور بالورد. هذا انت كيف نميت؟ هذا في سويسرا بعد ما سويسرا ارتاحت بعد الحرب العالميه الثانيه تطوروا في الورد. لازم حلو ماشي. اوروبا كيف تطورت بعد الحروب؟ فرنسا كيف صارت ديمقراطيه؟ كيف بنوا الديمقراطيه؟ كيف بنوا ديمقراطيه نافعه لهم؟ ثوره قاموا. طيب انا مع فكره الثوره. انا مع فكره الثوره، بس فكره الثوره كل الشعب ضد الحكم الطاغي. انت بتحكي جماعه من الشعب اللي هم بفكروا بتفكير معين لازم يتصادموا مع الجماعه الثانيه ويلغوهم. الثورة مش هيك. لا لأنه الثورة بتضم كل الشعب. لأنه الجماعة الثانية غير متقبلتك قد ما أنت متقبلها. الثورة أنا ما عندي تقبل. مبدأ الثورة أنا ما عندي تقبل له، بس تاركه بس هو مش بتقبلني ولا بده يتركني. مبدأ الثورة عايش. مبدأ الثورة وأنا ضده. مبدأ الثورة إنه مين ما كان في الشعب هذا معاي ضد الطاغي، ضد الواحد اللي هو عامل حاله علينا الله وبحكم وبديرنا كيف ما بده. هذا نظام الثورة. انت بتحكي اجت من هو تبعك، اجت هذيك كيف تطور. انت بتحكي من الاول انت بتحكي عن جماعة داخله مع تصادم في جماعة ثانية، يعني بكل بساطة عائلة. مين قالك انه هذا الصدام بريح كثير؟ هو بريحش هذا الصدام، هذا بسوي انقسام، فوق ما انت منقسم. بريح كثير، بعدين بريح كثير. إذا مش شو انت بتعطيني حبة اكابول صدقني بريح كثير. انا ما بعطيك حبة اكابول. انت بتعطيني حبة اكابول يعني دكتور بتعطيني حبة اكابول بريح كثير. انت اعطيني انت حاليا عايش بمخدر. ليش ترفض هذا المخدر وتطلع انا بعطيك عايش بمخدر، انت بتخدر حالك ضل. انا بعطيك امثله على اشياء صارت زي هيك. كوريا الشماليه